صباحو للي عنده صباح، مساء للي عنده مساء، وتصبح على خير للنايمين. بال weekend عندك شمال، جنوب، شرق، غرب، سواقة طويلة ومرض كبير للظهر. جبنا الحل. والرقبة إذا بتضلك هيك كمان جبنا الحل. والولاد بالسيارة إذا عم بينقوا كمان إلهم حل. Cushion، تعال عندي car seat back cushion، بتحطها معلم محل ما بتقعد وانسى الوجع، صار فيك ان شاء الله تروح على القدس. هيدي موجودة بستاركون. اما تاعيت الراس اللي بتحطها من ورا car head rest، كمان بتحطها وبتسند راسك، لا وجع راس ولا وجع رقبة ولا وجع شيء. بنجي للكبيرة اللي هن الاولاد، هن وقاعدين كثير عم بينقوا بدهم يحضروا يوتيوب. شوف شو بنعمل، portable wireless touch screen. شوف شو بصير، بتحط لهم اياهم. انت ما بتحضر لان انت بدك تكون عم بتسوق. انتبه، السلامة العامة اهم من البيع ومن الشغل. عيونك بده يكونوا على الطرقات، تحمي الاولاد بسواقتك وتخلي الاولاد مبسوطين بكزدورتهم لانهم بيشتاقوا لك. وبتحط لهم هاي معلم، كل شيء في بقلبها، فيك تعرف wireless، فيك كل شيء touch screen، تقلب لهم من وحده لوحده، فيك تحط لها memory card، فيك تحط العاب فيها، بس ما بتلعب game انت وعم بتسوق، الله يرضى عليك، او ما حنبيعك اياها. خلينا نروح للسريعه. 30 دولار لتريح ظهرك، 30 دولار لتريح راسك، و145 دولار لتوقف الطوشة. انت اللي بدك اياه فيك تاخده، هون ما فينا نحكي معلم، موجودين بستار كول. روح.